محل البارحة هون وين راحوا؟ ايه. طلعوا بال2:30 والقران اجوا بال4:15. خلني نتمشى. المحل هذا اللي براس الفرع. إيه. قلت له كلمة وحق الحسين، وحق الحسين مو كذب. خابرته وتعاركت وياه، عباس صار عليه شيء. العباس عليك. قال اخوي نتمشى على كيفنا شاحنا. هو انت اصلا عليه هيك اتوقع هذا. لا تعيب على ابو شعشوع. يقول ما له حق. قوم قوم لابو شعشوع قوم. لا ايدك خفانه على زوين، ايدك خف. انا اول يوم خليته طيته على مايه، بس بعد عود يطق. هاي بغير علبتك صارت. يا اول يوم على مايه خطاه، بس بعدين ما قام قام. يو اسمع اسمع. هلا هلا بالحركات. ابو شعشوع ما ادري جاي يسوي ايش بيه. ابو شعشوع جاي يسوي، جاي يسوي ايش بيك صافن على الرقم؟ مو تقول زين بروح امك. ها؟ مو تقول زين. شكو؟ مو تقول له. شكو؟ الرقم. ايش بيه؟ والله بيبيعه. شو تريد؟ يتحول الماني حجي. والله يجيب سعر؟ اقل شيء 25 ورقة. رحيم مو تقول. هذا رحيم رحيم. زين اذا زين اذا ابوك توقف. رحيم مليت العباط لا تدور. مو تدور رحيم. زين زين رحيم ما يقول بحاله واحدة. 5 ورقات. تعطيه 5 ورقات؟ 5 ورقات. يلا. خلنا نبيع. بيك. مو تدور رحيم. زويني كتلة. انت طلعت بالديب. ما له غرض، ما يدري انت بس تقول. هو يضمه هنا. وين الضمة؟ وين الضمة؟ هاي بصره؟ ايه بصره عراق، رقمها حلو. ايه يتحول، مو يتحول الماني، يتحول هذا الرقم الجديد. هو مثل هذا. ايه يتحول رقم جديد. ولك لا تحكي، لا تصير زوج. خوش؟ حجي تتحول هنا 4 ارقام. ايه شنو هو؟ 26 اي 25. هو يجيب له 25 ورقة. والله صار. ما تبيع. مو قوي. زوين زوين زوين. وعلق اللي زوين. اعطيك انت مطيك. والله مطيك. والله؟ علي بيناتنا. انت ايش قد جيبك والله؟ خليني اشوف. جيبي. او زين. ابوي متروس. على الورق.